سلام بنات، لاباس عليكم؟ بخير. عشاق المخللات والحوامض والناس اللي كيحماقوا على الخضرة طرية وكيبقى فيها ديك القرمشه، اليوم غنشارك معك اختي كيفاش تستافدي من هاد les choux او الكرنب اللي حنا بزاف منهم. انا ما كيعجبنيش بزاف الكسكسو، ولكن خضر كنحماق عليه، اولا هكا تيكون مخلل كيعجبني بزاف. هاد الطريقة سهلة ودغيا كيوجد معاك، وممكن تبداي تحطيه يعني مع الماكله، الحوت، في les salades، بزاف تاع الحوايج غادي ينفعك. تبعي معايا الطريقة وباذن الله غتشكريني عليها. اول حاجة كنجيبو الكرنب، دابا راه رخيص الثمن ديالو، كنقطعوه هكا، كنغسلوه مزيان مزيان مزيان. من الاحسن حتى تقطعيه عاد تغسليه وديريه في شبكة انه يتسقطر. كنديروا ليه اختي الخل. الخل انت ديري القياس اللي بغيتي على حساب انت ديك الحموضة اللي كتبغي. هكذا كان عندك يعني هذا الخل هذا ديال ستار ديال الحامض، راه من ديال الحامض مزيان. ما كانش عندك غديري تقريبا كرنبه وحده غنحتاجو لربع كاس ديال الخل وربع كاس ديال الحامض. غنديرو اختي الملحة. الملحة ديري قياسك نتيا اللي بغيتي ديال الملحة، ديريه الملحة. والناس اللي تيبغيو السودانية بامكانكم ديروا. انا خلاص راكم كتعرفوني من عشاق السودانية، كنحماق عليها. شفتوا هاد الطريقة تتجي غزاله ما شاء الله وفنه فنه فنه. غنديروا شوية ديال الزعتر هكذا، بسم الله، كيجي غزال. شوفوا انا كنخدم معاكم في الكوزينة، يعني في الكوزينة وكنخدم وكنهضر، كنبغيش نقطع الصراحة ولا ندير المونتاج بزاف. وغنديروا واحد معلقه صغيرة تاع السكر هكذا، كيجي غزال ما شاء الله باذن الله. والفيديو الجاي ان شاء الله نشارك معكم كيفاش تخلوا الخل كيجي واعر، ما تبقاوش تاخذوا داكشي الزنقة بزاف، لان ما كنعرفوش المواد الحافظة ولا اصلا كيفاش كيتوجد. من الاحسن اننا نوجدوا كل حاجة على يدينا. غنخلط مزيان هادشي ديالي، وشوفوا راه غيطلق لكم واحد المية بحال هكا. هاد الماء راه ديالو، هانتوما شفتوا راه غيطلق لكم الماء. غنخليوه في هذا الشيء كامل واحد الليلة كاملة، ومن بعد غنديروه في قرعه. انا ما عنديش قرعه دابا، القراعي كاملين مرقده فيها، غنديرو غير في هاد السبيره. وخاصك كل صباح تحركيه، يعني ماشي بحال الا كان في القرعة. الا كان في القرعة راه كتقلبي القرعة. وريتكم كيفاش الطريقة انك تقلبي القرعة، هذيك الطريقة راه مزيانه ومفيدة بزاف. صافي الكبيدات ديالي، ملي كنحركوا هادشي ديالنا مزيان حتى كيتخلط لينا هادشي. وشوفوا، وبالنسبة للناس اللي غيرقدوه في قرعه، هذا اللي غنستهلكوه دغيا راه ما تنكثروش ليه الماء. يعني مثلا الا درتوه في قرعه غديروا عليه غير واحد الكويس تاع الماء. انا ما غنضيفلوش الماء نهائيا لانني باغا نستهلكو، يعني غناكلو. غادا ناخذو هكا غنديرو في السوبيره. شوفوا كنشرح لكم ب les détails حيت بزاف ديال البنات كيقولوا لي خديجة راه ما كيصدقوش لينا المخللات، كيخسروا، كيديروا لنا الصوفه من الفوق. فبسم الله على بركة الله. شوف غير الانسان ديما ديما يدير الحاجة كما هي. سمحوا لي، بسم الله، ما عنديش صراحة قرعه دابا خاوية. وما خاصكمش تحاديوه بيديكم الا كنتو باغيين تحتفظوا عليه مده طويلة. هكذا صافي وغناخذو. وانا اش غنقول لكم، اي حاجة كنعطيها لكم والله العظيم الا كتكون ناجحة ما شاء الله تبارك الله، واي واحد كنصاوبها له اولا كيذوقها كتعجبو. بسم الله، صافي غناخذ اختي، وهذا راه غادي يهبط. شي علاش كنقول لكم راه خاصكم قد ما كانت الكمية كثيرة قد ما راه مازال غادي كيهبط هكذا. صافي وغادي نديروه في الثلاجة. الناس اللي ما بغاوش يديروه في الثلاجة راه ما كاينلاش ديريه في الثلاجة. انا المخللات كما كتشوفوا ديما معايا، ما كنحتفظش بها في الثلاجة. فبالنسبه لهاد الخضرة ان شاء الله من بعد نشاركها معكم. كذلك نشارك معكم الخيار سواء الكبير او لا هاد الصغير هذا حتى هو كيفاش تخللوه. هذه السودانية اللي بغيتو تستهلكوها دغيا. هكذا كديروا ليها. نعطيكم الطريقة ديالها ان شاء الله باذن الله. اما الا بغيتو تحتفظوا عليها يعني وتبقى مده طويله، فكنديروا ليها بهذه الطريقة هذه، كتبقى معنا يعني مده طويلة طويلة بزاف وما تيوقع ليها حتى شي حاجه. هذه ديال واحد السيدة مسكينه كتوحم، وجدتها ليها في سبيل الله تعالى ودرتها هناتي. ان شاء الله حتى نصيفطها ليها في سبيل الله تعالى. هادشي اللي كاين. وبالنسبة اليوم وجدت معكم كما كتشوفوا الكرنب ديالنا، ما شاء الله تبارك الله. شوفوا اختي كيفاش غادي ومازال تيطلق الماء ديالو. هاد الطريقة هذه كتفكرني في واحد الطريقة ديال هذاك شنو سميتو يا ربي، داك الكوري ولا شنو كيقولوا له، مشات لي السميه. يلا حبيبات ديالي، بصحتكم وراحتكم، وكنتمنى هاد la vidéo تنال الاعجاب ديالكم. غنمشي نطلع على وليداتي لان قهرهم الصهد بزاف. حبيباتي ما تنسونيش من like وتعليق و partage اذا عجبكم الفيديو بطبيعة الحال. ميمي سيكو، شنو غنوجدوا اليوم؟ ميمي، شنو نشاركوا مع ماماتك؟ شنو قول ميمي، شنو نشاركوا معاهم اليوم؟ اش من وصفه؟ يلا اجي نوجدوها مع بعضياتنا. كتك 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 كتك.